السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. والوصفة اليوم عبارة عن نيم فواكه البحر لذيذة جدا. غادي نصوبها لكم بواحد الشرمولة ولا ماريناد، مزيج من النكهات المغربية والآسيوية. كنتمنى الإعجابكم ولنبدأ على بركة الله. بسم الله. في الصورة غادي نحتاجو لي كروفيت، كالامار، واللحم ديال الحوت البيض. اي لحم ديال الحوت البيض عندكم، تقدروا ديروا الميرلون، تقدروا ديروا هذا النوع ديال الحوت هذا. الوغ هنا عندي القزبور، الهريسه، الثومه، الحامض مصير، العصير ديال الحامض، العطريه الابزار، الملحه وفلفله حمراء والكمون. انا غنخدم بالزبده، لي شامبينيون نوار سيشي، لي فيرميسيل، صوص سوجا، صوص دو بواسون والحار. الوغ هنايا غادي تشوفوا غادي ندير لي شامبينيون ديالي يرطبوا. غديروهم في الماء طايب باش يرطبوا يقدروا يسهلوا علينا نقدروا نقطعوهم. نخليهم واحد 5 مينوت في الماء سخون يطلقوا. نديروا الفيرميسيل لا ميم شوز، غادي نديروا لها الماء طايب ونخليها تطلق، من بعد نكثرها ونقطعها. في المقله كتشوفوا معايا غندير الزبده باش نشحر لي بواسون ديالي. تقدروا ديروا هنا الزيت، انا تعمدت انا كندير الزبده، نسمه الزبده كتعجبني. مي نتوما ديروا الزيت، تقدروا ديروا الزيت، ما كاين حتى شي مشكل. هنا غادي ندير الثومه. كيف تعرفوا بان الثومه الحوت كيبغي الثومه بزاف، دونك هنا غادي نشحر الثومه مع الزبده، الملحه والابزار. نحرك هذوك العناصر مع بعضهم مع الثومه ونضيفوا لي كروفيت. هنا انا غادي نشحر كل حاجه بوحدها، ما غاديش نخلط كلشي ونشحر كل حاجه بوحدها باش الحوت يبقى لي باين في لينيم ديالي. يبقى الكروفيت باين بوحدو، الكالامار بوحدو، والحوت البيض بوحدو. غادي نشحرهم كل واحد بوحدو وما غنطيبهمش بزاف، ميم با 3 مينوت صافي كافيه. الحوت ما خصوش يطيب بزاف. الوغ كيف كتشوفوا هنايا غادي ندير لي كروفيت ديالي، غادي نحركهم باش يتجانسوا مع الثومه والزبده والعطريه ديالي. نزيدوهم في شي طبسيل ولا في شي حاجه. وفي نفس المقلاة كيف تشوفوا معايا، في نفس المقلاة غادي نضيفوا الحوت الابيض في نفس المقلاة باش ديك النكهات تبقى. ماشي نغسلوا المقلاة ونوليو نديروا حاجه، لا، في نفس المقلاة غنخدموا فيها باش ما نكثروش علينا. في نفس المقلاة نخدموا فيها كلشي، غير كل حاجه بوحدها. حنا شتي حيدنا لي كروفيت، درنا الحوت الابيض، غنزيدوا له هنايا القزبر، شويه د القزبر، وبقات واحد شويه د لاصوص ديال لي كروفيت غادي نخليوها تتفاعل مع هاد الحوت الابيض. درنا القزبر، غادي نضيفو هنايا صوص صوجا باش يتنسم داك الحوت الابيض. الوغ هنا تنخلطوا داك لاصوص صوجا مع القزبر والحوت. راه دغيا تيطيب هاد الحوت، دغيا 3 مينوت لكل حاجه. غادي نحركو مزيان. هنا انا كان عندي كونجلي داكشي علاش طلق الماء، غادي نشحرو شي شويه ونحيدو، ونحيد ديك الماء. فوالا انا تشحر معنا هنايا، جمع راسو حتى هو الحوت. غادي نحيدوه حتى هو، نخليوه جانبا. وفي نفس المقلاة كيف قلت لكم كنضيفوا عاود شويه الزبده، شويه ديال الثومه، باش نطيبوا الكالامار ديالنا. ديما نعتمدوا نفس العطريه، الثومه، الزبده، الابزار، الملحه. فوالا غادي نحركوهم. ونضيفوا الكالامار ديالنا. فوالا نخلطوهم مزيان باش يتجانسوا مع العناصر.
هنا الكالامار غادي نخليوه يطيب شي شويه، واحد 5 مينوت نخليوه يطيب شي شويه حتى هو راه دغيا كيطيب داك لي لاميل. هنا غادي نشوفوا لي شامبينيون ديالنا هما تنفخوا وفزقوا مزيان، غادي نغسلوهم من ديك التراب والشوائب ديالهم. رجعنا حيدنا لي كالامار ديالنا، غنديروا الزبده. دابا غنديروا الشرموله، غنديروا لا ماريناد. تبعوا معايا مزيان هاد الشرموله كيفاش كتجي، وكنتمنى ديروها بهادشي اللي قلت لكم، راه كتجي بنينه بزاف ومختلفه. واللي ما توفرش عنده العناصر الاخرى يعتمد على الشرموله العاديه ديالنا. الوغ هنا ندير الزبده والزيت. بيان سور غادي نضيفو الثومه، غنضيفو الثومه، الابزار، حاولوا ما تكتروش من الملحه لان لي صوص تيكونوا مالحين. صوص صوجا وصوص دي بواسون كتكون شويه مالحه، والهريسه هذا والحامض مصير، يعني بنحاولوا ما نكتروش من الملحه، غير شويه د الملحه. غادي نشحرهم شي شويه، نشحر ديك الثومه. غنضيف لو جو سيترون، هنا ضفت لو جو د سيترون عصير الحامض، نخلطوهم. غادي نضيفو هنايا القزبور، نديرو القزبور كيجي بنين في الشرموله. نديرو القزبور، الحامض مصير، الفلفله حمراء، معلقه صغيره، ومعلقه صغيره ديال الكمون، ونخلطو المكونات مع بعضهم باش يطلقوا لينا النسمه. هنا غنضيفو 2 معالق كبار ديال الصوجا، صوص الصوجا. هادي ندي هنايا صوص خفيفه، داكشي علاش كندير منها بزاف. كاينه الصوص الثقيله اللي بغا يديرها حتى هي كتجي مزيانه. هنا غندير معلقه كبيره ديال صوص دو بواسون، صلصه السمك. هادو هما الاضافات للشرموله ديالنا المغربيه العاديه. هادو هما الاضافات واللي تينسمو فريمون هاد لي نيم هادو وتيبننوهم مزيان. غادي نشحروهم مزيان، نشحروهم باش يتجانسوا ديك المكونات. ديما ندوقو الشرموله، ديما ندوقوها واش مالحه واش ناقصه شي حاجه باش نزيدوها لها. هنا انا ما درتش الحار، غادي نديرو حتى الاخر لان غادي نقص كاين اللي ما كيعجبوش الحار، غادي نحيد اللي ما تياكلش الحار وعاد في الاخير غادي نزيد الحار. الوغ تناخذ شويه من ديك الشرموله وتنضيفها على ديك الحوت. فوالا كنضيفها على ديك الحوت باش يتشرب ديك الشرموله شويه. واللي بقى لي في المقله غادي نضيف ليه الفيرميسيل باش حتى هي تنسم ديك الشرموله. نضيفو الفيرميسيل ولي شامبينيون نوار ديالنا اللي قطعناهم، نخلطوهم مزيان. فوالا كيف كتشوفوا نخلطو باش تدخل ديك الشرموله في الفيرميسيل وفي لي شامبينيون. هنا ما بغيتش نخلط الحوت ولي فيرميسيل وهذا في دقه،
كل حاجه بوحدها باش كيف قلت لكم في الاول يبقى لنا الحوت باين والشعريه تبقى باينه، ما يجيش داكشي معجن. هانتوما كي كتشوفوا الحوت بقى باين مزيان، حتى في الحشوه من غادي تبغيو تعمروهم غادي يبقى الحوت باين، تيبان لنا باننا كناكلوا الحوت. فوالا هنا نخلطوهم شي شويه جميع المكونات. حتى الطريقه التحراك شفتوا كي كنحرك باش ما داكشي ما يتعجنش، بشويه بشويه. اي فوالا الحشوه عندنا واجده، راه صدقوني كتجي رائعه جدا وبنينه. فوالا شي الحوت كي جا باين، وبيان سور راه حنا مكترين الحوت ما مكترين الشعريه بزاف. هنا ضفت الهريسه، نقصت اللي ما كياكلش الحار وضفت الهريسه ديالي وواحد النوع اخر ديال الحار، وغنخلطهم وغندوزو باش نعمروهم في الورقه. هنا شفتوني درت بريوه، وهنا غادي نخدم لينيم. الوغ الطريقه راه كيف تعرفوها جميع الناس، كتقطعوا الورقه على 4 و باش نعمرو لينيم ديالنا بهاد الطريقه هذه. كناخذوا داك المثلثات ونطويوهم بهاد الطريقه كيجيو معنا لينيم ديالنا مقادين مزيانين. فوالا كنسد الورقه بشويه العجين ديال الدقيق مع الماء. هانتوما شفتوا كيفاش كنعمر، شوفوا الحوت كي باين، الحوت باين، الشعريه باينه، كل حاجه بوحدها. فوالا كنطويو بهاد الطريقه وكنسد بعجين الدقيق والماء. طيب بيان، هاهما هنايا معنا واجدين. كاين اللي كيبغيهم بريوات على شكل بريوات، كاين اللي كيبغيهم على شكل لينيم. وبالصحه والراحه، وكنتمنى تعجبكم هذه الوصفه وجربوها، صدقوني كتجي بنينه بزاف بنينه. وبالصحه والهنا، الى اللقاء.